ابن أبي جمرن شوك فضيلة لذكره. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. أدد ما عالم وزينة ما عالم وملء ما عالم وأستغفر الله مثل ذلك. صَلَّى الله على سيدنا محمد. وعلى اله وصحبه وسلم ادعاف ذلك ذرات ذراتا وعلى كل ذرات استغفر الله افصل اللهم سباب حاج الذكر وحاجه الصلاه الى اهله تفهيدك من سائر عبيدك ممن امن بالله فصدق المرسلين من المستقدمين والمستهرين فمن قام بصفه الاسلام الى يوم الدين من اهل السماوات والارادين من الذل الدنيا الى يوم الدين اللهم صل كلا منهم بما ترداه له وبما ترديه به فبما تقربه به منك بما تُرِيحُهُ به عندك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فانه وراد عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم انه اذا قال العبدون يا ارحم الراحمين ثلاثا يقول له الملك ان ارحم الراحمين قد اقبل عليك فسل اللهم من علينا بخير الدارين بلا مهنه بفضلك كما يليق بفضلك في الزياده من فضلك كما يليق بفضلك في عافيه بلا مهنه فصلى الله على سيدنا محمد و آلي و صحبي و سلم تسليما يليق بجلاله و تشيكه و کرامی جلالك